يا مساء السعادة، يا مساء السكر الزيادة، يا مساء السرور الهنا على عيونك يا ست الكل. الواحد لو تعب شوية وساب المطبخ للأولاد بيبقى بالمنظر ده، وبالذات لما يكونوا صبيان. فهم خلاص أكلوا وظبطوا وبهدلوا الدنيا وزي الفل، فقالوا لي تعالي ظبطي. فأنا ظبطت يا جماعة، غسلت المواعين ونضفت المطبخ والبوتاجاز وخليته فله. تعالوا بقى مع بعض نعمل شوية أكل كده، اللي يشوفهم يقول إن احنا تعبانين قوي فيهم، بس هو متابع ولا أي حاجة. خليكم معايا. هنجيب بصلاية مبشورة، هنزل عليها بالبهارات ملح وفلفل وشطه وبابريكا وحبهان مطحون وشويه بهارات لحمه وشويه سكر يطعموا لي الفرخه بتاعتي. لو عندك عسل حطي عسل. هنزل بالصويا صوص وشويه زيت حلوين كده وليمون. الزيت تقريبا 3 معالق، وعندي هنا معلقه كبيره من الكاتشب، وكمان عندي كام طماطمايه كده ضربهم في الخلاط، هاخد نصهم وهسيب النص التاني. بعد كده بقى هنبتدي ان احنا نقلب الخلطه الحلوه دي، وكده كده انا هستعمل ايدي، فهقلب الخلطه دي بايدي علشان اتاكد ان هي كله اندمج مع بعضه كويس. كده كده هستعمل ايدي في ايه، ان انا دلوقتي هاخد الفرخه وهبتدي ان انا هدلكها كويس جدا بالتتبيله. قطعه الفرخه بالطول زي ما انتم شايفين، وعامله فيها فتحات عشان خاطر التتبيله بتاعتي تخش جواها وتخلي طعمها خطير. الاكله بتاعتي مش هفتح بوتاجاز خالص، خليكم معايا وانتوا هتعرفوا السر. هبتدي دلوقتي ادلكها كويس زي ما انتم شايفين، وهاخد النص التاني برضو وهعمل فيه نفس اللي عملته في النص الاولاني زي ما انتم شايفين كده. حلو قوي، ظبطتها. الحلوه دي بقى لازم احطها في التلاجة تقريبا 3 ساعات اقل حاجه. لو سبتيها قبلها بيوم في التلاجة هتبقى حلوه وتبقى متشربه كويس من الخلطه، فياريت تسيبيها في التلاجة يوم كامل. ولو مستعجله يعني تقومي الصبح كده تتبليها وتحطيها في التلاجة لغايه ما يجي وقت الغدا ان شاء الله. دلوقتي عندي رز بسمتي، انا دلوقتي نقعاه تقريبا نص ساعه. بقيه الخلطه بقيه الصلصه اللي انا كنت عاملاها احط عليها معلقه كاتشب واسيبها على جنب. وعندي طبعا بسله وجزر بشراه، وعندي كمان بصلايه مبشوره، وعندي البهارات كاري وكركم، وعندي ورق لورا وقرفه وحبهان صحيح، وعندي كمان عندي ايه وبابريكا. هجيب صينيه بقى زي ما انتم شايفين كده. خليكم معايا، اكله جميله جدا وسريعه جدا وبتاخدش وقت، وكله في الفرن هتحطيه وهيستوي زي الفل. هتحطي دلوقتي الرز بتاعنا، هتحطي البهارات، وهقول البهارات في السريع تاني. عندي ملح وفلفل وشطة وبابريكا وحبهان مطحون او حبهان صحيح، وعندي عود قرفة، وعندي كاري وكركم وورق لورا. ولو عايزة تحطي بهارات كبسة حطي، لو مش عايزة ما تحطيش، وممكن تحطي مكعب مرقة لو عايزة. هتقلبي الحاجات الحلوة دي كلها مع بعضها، ولو عايزه تحطي في الميه اللي هتستعمليها او الشوربه البهارات كلها، وبعد كده تدوبيها كويس، وبعد كده تحطيها فوق الرز تمام زي الفل. بعد ما قلبناها هنحط دلوقتي الطماطم اللي احنا كنا ضربناها في الخلاط، ومعاها معلقه من الكاتشب تاني، وهنحط الجزر وهنحط البسله وهنحط البصل، البسله والجزر. تمام تمام. هنقلبهم كويس مع بعض، وتحطي طبعا فنجان من الزيت، فنجان حلو كده زي ما انتم شايفين. ما عندناش مواد دهنيه احنا، بس هنحط علشان خاطر ايه الرز بتاعنا يبقى مفلفل وحلو. قلب بقى يا جميل الحلويات دي كلها مع بعضها. حلو كده حلو كده. طبعا احنا عارفين كميه الميه بتبقى قد ايه، او كميه المرقه بتبقى قد ايه. لو عندي كوبايه رز بسمتي قدامها كوبايتين من الميه المغليه. هقلب الحلو ده كله مع بعضه، وبعد كده هيكون عندي ورق ألمونيوم اللي هو انتوا شايفينه دوت، اللي هو اسمه الفويل. وبعد كده هحط طبقتين فوق الرز، او طبقه واحده براحتك خالص. هقفل كويس على الصينيه عشان طبعا تستوي كويس جدا وتبقى حلوه كده وطعمها حلو. بعد كده هنحط طبقه تانية، عشان دلوقتي انا هحمل الفرخه فوقيها، وانا برضو مش هخلي الفرخه تتحمل فوقيها قوي، انا هحط شبكه فوقيها وبعد كده هحط الفرخه بتاعتي. زي ما قلت لكم احنا مش هنحط على البوتاجاز من فوق، احنا نولع دلوقتي الفرن وهنحط الحلوه دي جواها يستوي براحته كده على الهادي. بعد كده هنعمل فتحات زي ما انتم شايفين. الفتحات دي ليه بقى؟ عشان اللي هينزل من الفراخ بعد ما احطها في الفرن ما ينزلش يروح حضر، لا ينزل كده جوه الرز ويطعمه ويخليها طعمها تحفه. هنحط الفراخ زي ما انتم شايفين اهو فوقيها وتظبطيها كويس. والله ما كانش عندي شبكه يعني على قد الموضوع، فانا اتصرفت وجبت الحامل بتاع الحاجات السخنه حطيته زي الفل، مش هيحصل اي حاجه. هنغسله في الاخر وهنظبطه. بعد كده طبعا ظبطيها كويس فوق الصينيه عشان اللي ينزل من الفراخ بقى انا عايزاه يخش لي جوه الرز ويخليه طعمه خطير. زودي الخلطه فيها شويه، والخلطه اللي فوق دي عشان خاطر لما اشيل
الورق من فوقيها واحطها تحت الشوايه تاخد اللون الحلو. دلوقتي انا هغطيها بورق فويل تاني، وهنحط الاتنين دول جوه الفرن على درجه حراره عاليه الاول، وبعد كده اول لما تحسي ان الرز او تشوفيه كده من الجنب لو الرز اتشرب هتوطي عليه خالص بقى الفرن وتسيبيه لغايه ما يستوي مع نفسه هو والفراخ. تقريبا بياخدوا ساعه في الفرن بتاعك. اول لما يستووا خلاص واطمنت ان الرز بتاعك استوى بقى زي الفل، هتشيلي الفويل اللي فوق الفراخ وهتولعي الشوايه لغايه ما تاخد اللون الحلو الجميل اللي هتشوفوه لما نيجي نطلعها دلوقتي. هاخد الحلو احطها في الفرن ارجع لكم في السريع. يلا بينا. طلعت الجميله من الفرن، طلعنا الرز في صينيه وطلعنا دلوقتي كمان الفراخ فوقيها، وهنرش عليها شويه بقدونس كده عشان يديها لون حلو وشكل حلو كده يفتح النفس. وتاخدي الحلوه دي تحطيها على الترابيزه او تحطيها على الارض وتقعدي انت والاولاد حتتك بتتك وتخلصوها وتدعوا لي بعدها. لو الفيديو ست الكل عجبك ان شاء الله يعني، يا ريت تحطي لي لايك وتعملي لي تعليق حلو كده وتكتبي لي اسمك فيه، واشوفك المره الجايه على خير. اوعي تنسي الاشتراك وتفعيل الجرس. سلام.